السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحن الآن في مدينة الرسول صلى الله عليه وسلم ومن أمام المسجد النبوي الشريف، وهذا أخي الدكتور مشتاق قمر، هو من باكستان، أعرفه منذ 5 سنوات والحمد لله، وهذا من فضل الله. أخونا الدكتور مشتاق قمر هو متخصص في علاج النخاع الشوكي والنخاع المستطيل وأيضا الأمراض التي في الدماغ، وهو والحمد لله بخير ويعالج بالطب الشعبي، ولا يتطلب في هذا الوقت تدخل جراحي، بل إن الحالات الكثيرة التي عالجها كان الأطباء قد طلبوا أن يتدخلوا جراحيا بعمليات جراحية، ولكنه الحمد لله بفضل الله جعله الله سببا للشفاء وعالجهم بالعلاجات الشعبية بدون تدخل جراحي وبأدوية شعبية وبأشياء طبيعية، والحمد لله من مخلوقات الله سبحانه وتعالى. لذا ندعوكم جميعا أن تسارعوا وتتصلوا بالدكتور مشتاق. من كان عنده حالة من مثل هذه الحالات الثلاث فهو مستعد لخدمتكم بإذن الله، وجزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم. وهو يتكلم بالأردية وبالإنجليزية فقط، أما اللغة العربية فقليل، والله المستعان، وفقكم الله جميعا. وشفى الله مرضانا ومرضى المسلمين، ونحن أمام مسجد الرسول صلى الله عليه وسلم ندعو الله عز وجل أن يمنح المسلمين جميعا الشفاء والعافية، شفاء وعافية عاجلين غير آجلين. أخوكم أبو بكر عبد السميع، مدرس القرآن الكريم والقراءات بالمسجد النبوي الشريف، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.